ايه رأيكم في طاجن الحلو ده بعد الفطار؟ حلو حلو يعني مش اي كلام. طب يلا بينا كده نصلي على الحبيب المصطفى قبل ما نبدأ ونقول اي حاجة. اللهم صل وسلم وبارك على اشرف الخلق سيدنا محمد، عليه افضل الصلاة واتم التسليم. حابة اشكر بقى كل اخواتي اللي متابعيني على القناة، وكمان حابة اشكرك انت كمان، ايوه اللي دخلت الفيديو. لو طبعا علامة الاشتراك عندك الاحمر، انضم كده يلا لعيلتي وان شاء الله نكبر مع بعض وربنا يكبر بخاطركم جميعا، اللهم امين يا رب العالمين. يلا بينا كده نشوف هنعمل احلى طاجن ام علي هنعمله ازاي. اول حاجه كده جبت لفه جلاش ب12 جنيه. هقول لكم كده على الاسعار كمان عشان اللي عايز يجيب ويعمل. ان شاء الله اللفه دي تعمل لك 3 طواجن في الفرن او تعمل لك صينيه حلوه كده ام علي في الفرن. اول حاجه عملتها في حته نظيفه طبعا وفردت كده الجلاش بتاعي عشان ينشف. بعد ما نشف بدأت على طول اكسره كده في صينيه تكون صينيه ألمونيوم، لان الصينيه دي هنبدأ ان احنا نحمر لفه الجلاش دي كويس فيها. طبعا بعد ما تكسريها قطع زي ما انت شايفة كده هتكسريها، ولا تكسريها ناعمة قوي ولا تكسريها كبيرة قوي، تمام. خير الامور الوسط كده، خليها وسط وخليها حلوة كده في ايديكي زي ما انت شايفة بالطريقة دي. اللهم صل على سيدنا محمد. هعمل اللفة كلها، وطبعا لو عايزة تعملي كمية صغيرة طبعا في ايدك تعملي كمية صغيرة، تعملي كده حوالي 4 ورقات من الجلاش. او طبعا ينفع بالرقاق اللي هو الرقاق الفلاحي لو بتعمليه ولو تعرفيه. ينفع بالرقاق ينفع بالرقاق وينفع بالجلاش. صلي على الحبيب المصطفى كده وحط اللايك الحلو اللي بيشجعني انزل لكم فيديوهات كتير. طبعا اللايك ده بيرفع الفيديو، اكبر كمية بتشوفه بتستفادوا منه. وبتمنى منك بقى كده لو عندك واتس تشيري فيديوهاتي كده، وخلي ناس كتير، خلي كده فيديوهاتي توصل لناس كتير، وناس كتير كده تشوف الفيديو وان شاء الله تستفادوا منه. وكمان تطلعوا مستفيدين من فيديو ولو بمعلومة بسيطة جدا. المهم عملت زي ما انتم شايفين، كسرت كده لفة الجلاش كلها. لفة الجلاش دي عملت لي 3 طواجن. خلاص كده عملتها بالطريقة اللي انتم شايفينها دي. هحتاج ايه تاني؟ هحتاج معلقتين كده كبار من السمنة، اي نوع سمنة تحبيه، ويا ريت بقى لو في سمنة بلدي كده كمان بيوديها في حتة تانية خالص، تمام. هحط كده معلقتين كبار من السمنة. وهحمر بقى الجلاش بتاعي اللي انا قطعته بالطريقه دي. هحمره كده على البوتاجاز، طبعا هدي النار وقلبي فيه كده شويه يعني طول ما انتي واقفه كده تقلبي فيه كويس جدا لحد كده ما الجلاش بتاعك ياخد لون ذهبي الجميل اللي انتوا عارفينه ده. او ممكن كمان تحمريه في الفرن لو عايزه. على ما الجلاش بتاعي بقى كده يتحمر، هعمل ايه معايا؟ لتر من اللبن، لبن الحليب اللي هو كامل الدسم، تمام. ومعايا كده كوبايه من السكر، طبعا الكوبايه مش كبيره قوي، اللي هي كوبايه الشاي الفنجان الصغننه دي. حطيت كده كوبايه، وطبعا السكر حسب رغبتك، عايزاها مسكره قوي عايزاها مظبوطه، دي حاجه بترجع لك انت. وكمان رشه الفانيليا فانيليا سايله بقى او بودر زي ما تحبي. هقلب بقى ده كله كده في بعضه. وطبعا اللبن بتاعي سخن وكده، كمان اللبن جاهز هنحطه كده على جنب. وتعالوا نشوف بقى اللهم صل على سيدنا محمد. الجلاش بعد ما اتعمل هنحط فيه ايه؟ هحط فيه كده عندي شوية من الزبيب، وعندي شوية من البشر الناعم، وكمان عندي شوية من الفول السوداني هكسرهم كويس جدا. وكمان عندي اللهم صل على سيدنا محمد، كان عندي كده حبة صغيرين من عين الجمل برضو هكسرهم كده مع الفول السوداني وهنحطهم على ام علي. عايزه اقول لكم مع ام علي بتحب المكسرات جدا، يعني على قد ما تقدري كده زودي مكسرات، تمام. الجلاش بتاعي سخن جدا، محمراه زي ما انتم شايفين بالطريقه دي. عايزه اقول لكم ريحته كانت حلوه جدا. الجلاش كده مع السمنه حكايه، والله العظيم بجد ريحته حلوه قوي. تشهي كده، تمام. طبعا طول ما انا حطاه على النار بقلب فيه عشان كده ياخد كل لون واحد ويبقى باللون الذهبي زي ما انتم شايفين بالطريقه دي. عفوا. هحط كده المكسرات اللي موجوده عندي زي ما قلت لكم، اي حاجه موجوده عندكم حطوها. حطيت البشر الناعم وحطيت الزبيب. عفوا. وكمان هحط كده شويه بشر من البشر اللي هو المجروش قوي، تمام. ام علي بتحب اي كميه مكسرات عايزه تحطيها وحطيها، بس اهم حاجه كده البشر بيبقى كتير في اللهم صل على سيدنا محمد.
في إيه، البشر بيبقى كتير في الجلاش بيبقى بيدّي له طعم حلو، تمام. دول بقى كده شوية من الفول السوداني مكسّراهم، وكمان كان عندي كده ييجي حبّايتين 3 من عين الجمل برضه كسّرتهم عليهم، ودول كانوا آخر شوية في الكيس من جوزة الهند الجرش أو الكبير، تمام، المتقطّع كده. خلاص هاقلّب بقى كويس جدًا، وخلاص على كده نبدأ نوزعهم على طول في الطواجن بتاعتنا، او ممكن على فكرة زي ما هم في الصينية كده وتحطي عليهم اللبن كده بتاعك اللي هو الرتل من اللبن، او لو عايزة تزودي لبن كمان بتزودي رتل وكوباية كده بيبقى اجمل كمان. اللهم صل على سيدنا محمد، ممكن في الصينية زي ما هما كده وتحطي عليهم اللبن وعلى الفرن عدل كده وتطلعي اجمل صينية ام علي من الفرن. طيب مش عايزاهم في صينية، هنحطهم في طواجن كده زي ما انا عملتهم، ونقسمهم كده مع بعض في الطاجن، تمام. هحطهم كده بالتساوي. خلاص كده انا حطيتهم وزعتهم على الطاجن، وكده خلاص الكمية بتاعتي جاهزة ان هي تحط عليها اللبن. وطبعا بيشرب اللبن على طول، بمجرد ما تحطي اللبن كده وتسيبيهم شوية بيشربوا اللبن كده وبتبقى جاهزة على طول على الفرن. هبدأ بقى كده افضي الكيلو اللبن بتاعي، هحطه كده بالتساوي على الطواجن بتاعتي. كل طاجن هيشرب كده اللبن بتاعه وياخد كفايته من اللبن، تمام. ما تحاوليش ان انت تقللي اللبن، لو احتاجتي اكتر من كيلو لبن زودي، تمام. كده كمان كمان هحط كده لحد ما الطاجن الرقاق بتاعي او الجلاش اللي انا حطاه كده يشرب من اللبن وكمان يغطي الجلاش بالطريقة اللي انتوا شايفينها دي. وكده تمام قوي الجلاش كده خد كفايته من اللبن. معلقه بقى كده في ايديكي وحركي بيها كده ورق اللهم صل على سيدنا محمد، ورق الجلاش اللي احنا محمرينه ده او ام علي. حركي بيها كده يمين وشمال بحيث ان انت تتاكدي ان اللبن بتاعك واصل لكل حته في الجلاش بتاعنا. اللهم صل على سيدنا محمد، صل على الحبيب كده عشان قلبك يطيب. جبنا معلقتين من القشطه، ودي اخر خطوه هنعملها لام علي، تمام. معلقتين كده من القشطة وقلبيهم كويس جدا، وعلى وش الطاجن كده وابدأي حطي على كل طاجن كده على وش الطاجن معلقتين من القشطة. دول كده يخلوه طعمه حلو وكمان يدوله لون جميل قوي بعد ما يطلع من الفرن. طبعا الفرن بتاعنا على درجة حرارة عالية من تحت، على درجة حرارة كده 180، وكمان مشغلة الشواية عشان كده يتحمر الوش ويستوي على طول مع بعضه. حطيهم كده ربع ساعة بالظبط في الفرن وهيطلعوا ان شاء الله زي العسل، وتاكلي كده احلى طاجن ام علي بعد الفطار، تحلي بيه كده حاجه مفيش بعد كده. لو وصلتوا لحد هنا من الفيديو، حابة أشكركم جدا على حسن استماعكم لينا، وما تنسونيش كده اللايك الجميل اللي بيشجعني إن شاء الله أنزل لكم فيديوهات أكتر وبإذن الله تستفادوا منها. وده كان الفيديو بتاعنا النهاردة، عملنا مع بعض طواجن أم علي. واللي عندك كده طلب بسيط جدا، بتمنى منكم كده تشيروا فيديوهاتي على الواتس عندكم عشان إن شاء الله عدد أكبر يشوف فيديوهاتي، وكمان صفحتي تظهر للجميع. وأخيرا سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، بحفظ الله ورعايته.